كتفكر تمشي la salle ولا عاد بديتي، هاد الفيديو ليك. خمسة ديال الحوايج غادي يساعدوك بزاف في l'entraînement ديالك. اول حاجة قبل ما تمشي la salle كتحط علاش غادي نمشي la salle، واش باش نقص الوزن او لا باش نصحح او لا باش نربي السفل وزيد وزيد. فهاد الثلاثة هادو غادي تختارين تمارين علاش غادي تركز وعلى وكيفاش غادي تبدا التريني. ثانيا الا دخلتي la salle ما تبقاش تفكر باللي راه الناس كتشوف فيك وتبقى حشمان، لا، هذه فكرة خاطئه وكتكون عند الناس اللي عاد بادين بزاف وما كيقدروش انهم حتى يقيسوا les machines ولا يمشيو لل matériel. هاد الفكرة حيدها. ثالثا ما عرفتيش شي حاجة سول ال coach، الا ما عرفتيش اخويا ولا ما شفتيش ال coach سول شي واحد اللي déjà كيتريني شحال هادي. اثنان لا يتعلمان، المستحي والمتكبر. رقم 4 اخويا ما تبقاش تريني بالجهد ديال واحد سابقك بشهر او لا شهرين ولا 3 شهور، يعني خصك تمشي على حساب الجهد ديالك وراه يلاه بديتي وسمع التعليمات ديال ال coach شنو قال لك. رقم 5 ما تبقاش تزاحد مع الناس على حساب l'entraînement، لا، كتمشي باش تريني راسك نتايا وباش تتبع الهدف ديالك. واخيرا اخويا قصة اخويا ركز عليه حتى هو راه كيلعب دور مزيان، والله يوفق الجميع.